اللي هي المظاهر خداعة حبوبه، وانا كي يشوفوا ال carcasse تاعي من برا هكذا يغلطوا فيا، بصح انا الداخل دخلاني حنين ونتاثر بالخف. على بالي bonnard. حبوبه يا حبوبه، عبا كي تقولي bonnard نبدا ندبدب وحدي. غوجي لحق زوج سنيوات بيتزا لحق. خلاص خلاص bonnard شبعت. بصحتك حبوبه. سلمك. على بالك دوك راني مدير تاع البطحه، انا هو الزعيم، ما كاش حاجة تمشي بلا بيا، الدراهم كاع ما يخصوش والمستقبل مضمون. الدراهم بالله راني نعمر بيهم شكاير، دوك ما رانيش نحسب راني نوزنهم. ونعطيك سر، انا الدراهم ما نحطهمش في البنك، على بالك علاه؟ نتوسوس. حبوبه يا حبوبه، غوشي لحق زوج سنيوات بيتزا لحق. خلاص bonnard.